واليوم علم النفس يقول در بالك من المرأة إذا انتقمت، تتحملك يوم، تتحملك اسبوع. لا تضحكوا، اسمعني زين، مدى اقول لك فد نكتة، واللي مجرب انتقام المرأة يعرف انا ايش دا احكي. تتحملك يوم، تتحملك اسبوع، تتحملك شهر، تتحملك سنة، لكن اذا قررت ان تنتقم، قسما بالعلي العظيم تجردك من كل كبريائك، تجردك من كل وجودك. شوف هاي المرة المستهين انت بيها، اذا ارادت ان تنتقم احذر. اللي علي قلت لك.